باختصار شديد، وسيأتي ذلك في بحثي القادم. جرهم قسمين: جرهم الأولى وجرهم الثانية. جرهم الأولى هي جرهم التي كانت في السفينة مع نوح، وهذه القبيلة هي من القبائل البائدة، وهذه القبيلة بعث فيها إسماعيل عليه السلام. هذه القبيلة تتحدث العربية الفصيحة، وبعث إسماعيل فيها بالعربية الفصيحة. أسباب تقديم سبي بني العنبر. وأول الأسباب لأنهم كانوا مسلمين. حينما تأتي وتتلوى وتلوي شدوقك وتلوي حنوكك وقال الله وقال رسول الله ورحمه الله وهذا ولماذا، أنت ما تفرق ولا تعرف أن السبي لا يقع على المسلمين. يعني تبغى تقول أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء ليسبي المسلمين؟ كل هذا عشان تنتصر لفساد اعتقادك في هذه المسألة وتتعصب لرأيك، تخرج النبي صلى الله عليه وسلم وتخدم غير المسلمين وتخدم الغرب وتخدم الأطروحات الاستشراقية بأن النبي صلى الله عليه وسلم ما جاء إلا ليسبي الناس وليستولي على أموالهم، وبأنها دعوته كانت قائمة على حب الدنيا، وبأنه كان يتزلف وحاشاه صلى الله عليه وسلم. ما عندك علم، اسكت يا أخي، لا تفتن الناس في دينهم، لا تدعي بشيء أنت لا تعلمه. رب كلمة قالت لصاحبها دعني، اتق الله. هل النبي صلى الله عليه وسلم يرضى بأن يكون هؤلاء سبي وهم مسلمين؟ أنت صاحي؟ أنت في عقلك شيء؟ يا أخي خل قحطان وعدنان وخل الأمور دي. أنت ما احترمت جناب النبي صلى الله عليه وسلم وتدعي بأنك تعرف شيء من العلم الشرعي وتتمنطق. أنت في تمنطقك هذا كأنك تزندقت. فالشاهد أنه حينما جاء سبي خولان لم يكونوا عند سبيهم بمسلمين، وجاء سبي بالعنبر لم يكونوا مسلمين، لذلك تم التعامل معهم على أنهم سبي. والنبي صلى الله عليه وسلم حاشاه أن يكون بعث ليسبي الناس وليسبي المسلمين. الشاهد سبي خولان وسبي بالعنبر لم يكونوا مسلمين، وهم بحالتهم التي تقدمت إليهم عائشة رضي الله عنها، وإلا لو كانوا مسلمين لما أطلق عليهم سبي. هذا هو الإبطال الأول لمحاولتهم للتمنطق في مثل هذا. مسألة الإسلام وغير الإسلام يحتجون في هذا بأن جاء وفد من بالعنبر من تميم وقالوا إنما نحن مسلمين، ونادوا النبي صلى الله عليه وسلم من الحجرات، وجاء نزلت سورة الحجرات وكذا، وهذا دليل على أنهم مسلمين. سبحان الله، يعني لا زالوا في غيهم. الحالة التي كان عليها السبي حينما اعتقت منهم أمنا عائشة رضي الله عنها كان بأنهم غير مسلمين، وإنما جاء وفد بالعنبر لاحقا بعد أن تم العتق، بعد أن روي عن أمنا عائشة هذا المقال وهذا الحدث، وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا المقال وهذا الحدث. بعدها بفترة جاء وفد بالعنبر يكلم النبي صلى الله عليه وسلم فيما بقي من السبي. إذن حينما جاء وفد بالعنبر جاء بعد هذه الحادثة، وهذا أصلا واضح عند من لديه أدنى درجة من العلم الشرعي أن هذا السبي وتم العتق من أمنا عائشة رضي الله عنها وهم يعاملون على أنهم غير مسلمين، وأن وفد بالعنبر جاء لاحقا ونادوا النبي صلى الله عليه وسلم من وراء الحجرات، وسبب النزول واضح وحديثهم للنبي واضح، وكلها صارت بعد أن اعتقت أمنا عائشة وبعد أن صار الحدث وانتهى. إذن الاستشهاد خاطئ من عدة أوجه. خلل في العقيدة بأنه يقول على النبي صلى الله عليه وسلم ويتهم جناب النبي صلى الله عليه وسلم بأنه جاء ليسبي المسلمين. البطلان الآخر بأن ما وقع في هذا وقع قبل أن يأتي وفد بالعنبر ليكلم النبي صلى الله عليه وسلم في السبي وفي أساراه.
يعني الحادثة تمت وانتهت وأعتقت أمنا عائشة رضي الله عنها وانتهى الحدث، ثم جاء وفد بالعنبر. ثم نجد أن فهم السلف الصالح لهذا الحديث بأنه استدلال على أن قحطان ليسوا من ولد إسماعيل، ما نقل عن الإمام العلامة الحافظ ابن حجر في فتح الباري وفي غيره، قال بتعليقا على بعض الأحاديث، قال: وفيه الرد على من نسب جميع اليمن إلى بني إسماعيل، أو على الحديث نفسه، ويعلق على الحديث، لتفرقته صلى الله عليه وسلم بين خولان وهم من اليمن وبين بني العنبر وهم من مضر. إذن هذا هو فهم السلف الصالح، وغير ابن حجر فهموا هذا. فتأتي أنت الآن وتقول بأن السلف الصالح فهموه بهذا الفهم، وتفتري على السلف الصالح بأنهم يجعلون من النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتى ليسبي المسلمين لتنتصر لرأيك وتنتصر لعصبيتك وتنتصر لسمعلتك أيها المتسمعل البائس. بأن من قال بأن جرهم الذين تعلم منهم إسماعيل عليه السلام العربية هم ليسوا جرهم القحطانية، الأساس في حجتهم أنهم يريدون إبطال تقسيم العرب إلى مستعربة وعاربة، وأسسوا لحجتهم الباطلة قول عن ابن عباس باطل من عدة وجوه، وهو القول الذي روي أو وضع على ابن عباس أنه قال بأن جرهم الذين أو بأن كان في سفينة نوح 80 رجلا أحدهم جرهم، وقلنا بأن هذه الرواية في أسانيدها ضعف وانقطاع، فلذلك هي غير مقبولة ومردودة. الوجه الثاني أن ابن عباس رضي الله عنه يرد على ابن عباس إن كان من يريد أن يحتج بقول ابن عباس، فابن عباس أخرج له أكثر من واحد من أهل العلم أنه قال أو روي عنه بأن لما خرج نوح عليه السلام من السفينة مات من معه من الرجال والنساء إلا ولده ونسائهم. إذن هذا يبطل أن جرهم الذي بقي أو الذي كان في السفينة مع نوح هو مات ولم يبقى له ذرية، فكيف يكون جرهم الذين تعلم منهم إسماعيل هم من ولد جرهم الذي في سفينة نوح؟ إذن هذا قول ابن عباس أبطل قول ابن عباس الأول. الوجه الثالث أن أهل العلم حينما ذكر مثل هذا القول أنكروه بشكل مباشر وغير مباشر، ومن هذا الإنكار للرواية الموضوعة المكذوبة الذي في سندها انقطاع وضعف عن ابن عباس من أن جرهم كان في السفينة، ناقشوها أكثر من واحد من أهل العلم، ومنهم إمام المفسرين وشيخهم أبو جعفر الطبري رحمه الله. قال معلقا على هذه الرواية، قال: والصواب من القول في ذلك أن يقال كما قال الله: وما آمن معه إلا قليل، يصفهم بأنهم قليلا ولم يحد عددهم بمقدار ولا خبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا ينبغي أن يتجاوز في ذلك حد الله، إذ لم يكن لمبلغ عدد ذلك حد من كتاب الله أو أثر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن أهل العلم قالوا بأن جرهم الذين كانوا على اعتبار أن هناك جرهم الأولى، بأن جرهم الأولى بادت ودرست أخبارها، وبأنهم معاصرون لقوم عاد، وبأن جرهم الثانية هي جرهم القحطانية، وهي التي تعلم إسماعيل عليه السلام العربية منهم. ومنهم الإمام العيني في عمدة القاري في شرح صحيح البخاري، ومنهم الإمام ابن تيمية في الرد على المنطقيين، وغيرهم من أهل العلم، وكذلك النسابة القلقشندي وغيره من أهل العلم. فلماذا يتم إخفاء هذه الأقوال؟ أنا لا أعلم الحقيقة، هذا التدليس على الناس. إذن هذه هي القضية الأولى فيما يتعلق بمسألة أن جرهم تختلف، وبأنها يعني ليست جرهم القحطانية وغيرها.